يا ترى حصل لك الموقف ده قبل كده وانت بتصطاد؟ ضربت معاك سمكة كبيرة، حاولت تطلعها مش عارف، زميلك بيساعدك، السمكة ضاعت. فالفيديو ده هقول لك ازاي تنقذ السمكة الكبيرة لما تقع معاك ان شاء الله. انا خالد الغندور، ودي قناتكم قناة قلب صياد، المرجع الاول لكل اسرار صيد الاسماك العذب والمالح. لو مهتم تعرف كل اسرار صيد الاسماك العذب والمالح، اشترك في القناة ودوس سبسكرايب وفعل الجرس على الكل عشان توصلك كل اسرار قلب صياد اول ما تنزل. كلنا واحنا بنصطاد ساعات ربنا بيسهل وبتقع معانا سمكة كبيرة، سواء كنا بنصطاد عذب او مالح. بتبقى مش عارف تعمل ايه، ما كنتش مستعد عشان تطلع السمكة دي. بتحاول تطلعها بكل الطرق، مش عارف، ساعات المكان بيكون بعيد، ساعات بتكون على مكان مرتفع والسمكة تحت. حد من الأصدقاء بيحاول يساعدك يمسك الخيط. كل دي حاجات بتبقى بتخلي حصولك على السمكة صدف. وانتوا عارفين لما بتضرب معانا سمكة كبيرة قد ايه احساسنا بالسعادة، وبيكون السعادة دي تكمل لما نطلع السمكة. في الفيديو ده هقول لك على حاجة لازم تكون موجودة معاك في عدة ادوات الصيد، من غيرها مش هتعرف تطلع السمكة الكبيرة، فاكرها اللي ضاعت منك. الحاجة دي هقول لك عليها دلوقتي. الحاجة دي اللي عايز اقول لك عليها واللي لازم تكون موجودة في ادوات الصيد بتاعتك هي الملقاف. الملقاف هو ايدك اللي بتقدر تطول السمكة الكبيرة وتجيبها ايا كان مكانها. لو كنت على مكان مرتفع والسمكة تحت، لو كنت بتصطاد من فوق سقالة، حتى لو انت بتصطاد على الشط ولكن واقف على كسارة وكسارة شعب والسمكة جبتها ومش عارف تطلعها فوق، فالملقاف هو بيكون المنقذ ليك في الأوقات دي. الملقاف اللي هتلاقيه موجود ومتداول، في منه أنواع كتير وأشكال كتير. هو ما بيشغلش حجم، وانت حاطه في أدوات الصيد بتاعتك الإيد دي كلها بتتفك، ودي بيبقى جزء لوحده. في منه كمان الجزء ده بيتطبق، يعني هو مش هياخد مكان في عدة الأدوات بتاعتك خالص ومش هيضايقك، لكن وجوده معاك هو منقذ ليك. وانت بتشتريه حاول تجيبه يلبي الطلبات بتاعتك. يعني لو انت بتكون في اماكن مرتفعة قوي او محتاج ان الدراع ده يكون طويل قوي، في الحالة دي هتجيب حاجة زي كده. لو شفنا مع بعض هتلاقيه تقريبا 3 متر، 3 متر وي كمان 3 متر من غير الشبكة. يعني لو شايفين معايا اقدر اجيب السمكة بتاعتي من اي مكان، وبعد ما اجيب السمكة احط العود من ايدي اثبته وافتح الباك اب بتاعه عشان يبقى الخيط متاح معايا، واجيب السمكة براحتي واقعد واطلع السمكة. في الحالة دي هبقى ما ضيعتش السمكة الكبيرة اللي ساعات ما بتكررش في العمر الا مرة واحدة. ف الملقاف هو اللي هيساعدك وينقذ لك الموضوع ده. لو كنت بتصطاد عذب او مالح لازم يكون معاك ملقاف، ما ينفعش ما يكونش معاك ملقاف. انا عارف ان هو احيانا بيكون عبء عليك وانت شايل ادوات الصيد بتاعتك، لكن زي ما احنا شايفين هو عبارة عن عصاية يد زي اللي موجودة معانا في ادوات الصيد، زي السنارة هيبقى موجود معاك في الجراب، والجزء ده هيبقى محطوط في الشنطة او هتجيب اللي بيتطبق وهيكون موجود بسهولة في ادوات الصيد بتاعتك. في منه نوع هتلاقيه رابر، ده بيكون اسهل جدا في التعامل معاه لما السن يشبك فيه. لو انت بتصطاد كاست والرابيلا مسكت فيه، سهل انك تخرج السن عن ما يكون ده قماش. يبقى احنا هنحاول نجيب الرابر. طيب انا جبت الرابر، احافظ عليه ازاي؟ ان الجزء ده بعد ما استعمله او كل فترة حتى لو ما استعملتوش لازم ابله بمية واغسله بمية عذبة وكويسة، والجزء ده افتحه خالص وانضفه دايما باستمرار من المية المالحة اللي ممكن بخارها بيجي عليه حتى لو انا ما لمستوش في المية المالحة. عشان نخلي ادوات الصيد بتاعتنا تعيش اكتر لازم نعرف ازاي نحميها ونحافظ عليها. بس ما تنساش
الملقاف جزء اساسي من ادوات الصيد بتاعتك، اوعى تسيبه. فاكر السمكه اللي ضاعت؟ هو ده اللي هيجيبها لك. بفكرك لو لسه ما اشتركتش في القناه دوس سبسكرايب واعمل اشتراك، وما تنساش تفعل الجرس على الكل عشان كل الفيديوهات اللي بننزلها اللي كلها معلومات واسرار توصلك في ميعادها. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تنساش تدوس لايك وتشجعني، وتعمل شير لباقي اصدقائنا عشان الكل يستفاد. ومنتظر تكتب لي في الكومنتات وتقول لي تعليقك ورأيك على الفيديو، وفي نفس الوقت تقول لي انت بتعمل ايه عشان تطلع السمكة الكبيرة لما تضرب معاك. وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي على خير بإذن الله. الى اللقاء.